نفسي قوي انزل شوارع مصر والف زي زمان. كنت بلف في كل حته شوارع مصر واشتري حاجات واختلط بالناس. دي الحاجه بجد اللي ناقصاني جدا. وبصراحه كمان عايز اشوف اصحابي بتوع زمان. يعني كان في اتصال دلوقتي تليفوني على خفيف قوي، مثلا معايدات مره في السنه مره في سنتين، لكن نفسي اشوفهم واقعد معاهم واشوف عاملين ايه زي ايام زمان. العادات بتاعت زمان دي في القهوه البلدي مع الشيشه والشاي والحاجات دي. حاجات وحشاني جدا بصراحه. اسمي ميخائيل دانا، انا من مواليدي القاهره مصر طبعا. جيت اسرائيل سنه 80 بعد معاهده السلام. طبعا معروف السادات جه سنه 77 لاسرائيل، 79 كان معاهده كامب ديفيد. سنه بعد كده تقريبا جينا لاسرائيل، كان عمري تقريبا 14 سنه، كنت في ثالثه اعدادي. اللي حصل ان خالي كان من مواليد مصر وكان في معتقل في مصر. رجع مصر لزياره طبعا بعد معاهده السلام، يزور والدتي الله يرحمها اللي هي اخته، وابتدى يقنع والدي ووالدتي ان لازم نيجي اسرائيل، على اساس ان طبعا ما فضلش ناس في مصر، ما فضلش يهود تقريبا. عددنا في مصر كان في حدود 100 نفر في القاهره وكمان 100 في اسكندريه. طبعا ما فيش المدارس اليهوديه بتاعت زمان، ما فيش كل التعليم اليهودي وهكذا. وطبعا في واحد عايز يتجوز بعد كده، ما فيش حتى ما فضلش بنات الواحد يتجوزهم. ففي الاخر اقنعهم على اساس اني بالقليل يبعت الولاد اللي هنا. انا بكلم عليا وعلى كمان 4 اخواتي. سنة 88 والدي الله يرحمه توفى. والدي يوسف دانا كان رئيس الطائفة الإسرائيلية، كان اسمها الطائفة الإسرائيلية ومش اليهودية. أيام مصر زمان الإسرائيلي هو اليهودي، يعني مش إسرائيلي كجنسية، مش القومية أو الوطنية، إنما كلمة إسرائيلي بمعنى يهودية. فكان رئيس الطائفة الإسرائيلية ومحامي في شغله. اتوفى، جبناه هنا يدفن في إسرائيل. طبعا عشان منصبه كان لازم تصريحات مخصوصة لحد من وزارة وزير الداخلية في مصر. جبناه هنا، ووالدتي جت تسكن هنا من ساعتها. اضطريت ارجع كمان مرة لمصر 2 سنين، يعني من لما خلصت هنا دراستي من 88 ل 90 تقريبا. رجعت اعيش في مصر عشان اخلص كل الامور بتاعتنا هناك، شقة ومشاغل ومكتب والدي الله يرحمه محامي وهكذا. قعدت كمان 2 سنين. في اخر 2 سنين رجعت كمان مرة اسرائيل وجوزت هنا وخلفت الحمد لله، عندي عيلة. النهارده انا بشتغل في هيئة البث الاسرائيلي، الهيئة الرسمية، مدير قسم الاخبار باللغة العربية. عيلتي ده انا اصلها من لبنان. دلوقتي انا بتكلم على فترة اللي كان لبنان وسوريا تقريبا دولة واحدة، الشام وكده. اللي اعرفه ان جدي الله يرحمه والد ابويا اتولد في لبنان وجه مصر. اهلي اتولدوا في مصر، يعني بابا وماما اتولدوا في مصر. لكن اغلبيه انا اعرف عن يهود كتير جدا مصريين، هو بيسموهم مصريين. تقريبا مفيش حاجه اسمها يهود مصريين يعني من الاصل خالص، لان كتير منهم جم يعني هاجروا دول اوروبيه او امريكا وكده، هاجروا وكانوا في طريقهم لدول اخرى، عدوا عن طريق مصر وفي الاخر فضلوا في مصر. يعني مصر كانت عباره في الاول كانت عباره عن محطه، لكن اتحولت لمحطه دائمه وفضلوا وعاشوا في مصر. خلال زياراتي لمصر، يعني بتكلم من سنه 80 ل 88، ال8 سنين اللي كنا احنا هنا موجودين هنا واهلي في مصر، كنا طول الوقت على الخط، يعني رايحين جايين على طول. اهلي بيجوا اسرائيل 2 3 مرات، واحنا برضو بنروح بنزورهم 2 3 في السنه. الاول كان على طريق العريش، لو فاكرين، قبل طبعا اسرائيل رجعت سيناء على مراحل. اول مره المعبر كان في العريش، كنا بنسافر عن طريق البر دايما. بعد ما رجعوا الجزء الثاني من سيناء فالمعبر اتحول بقى في رفح، وكنا بنعدي عن طريق رفح. زمان كان في موضوع العباره، بنعدي قناه السويس عن طريق عباره، وبعد كده الامور دي اتسهلت اكتر. لو كنت برجع مصر دايما اول حاجه اول ما اوصل مصر يعني اسلم على اهلي وكده، وخلال دقايق ارفع تليفون لاصحابي اللي انا اتعلمت معاهم من صغري.
اتعلمنا في مصر في مدرسة ليسيه الحرية، مدرسة فرنسوية خاصة. دول أصحابي اللي أنا اتربيت معاهم مسلمين ومسيحيين عادي. اتربينا زي اخوات، يعني عيلة بمعنى الكلمة، اخوات واصحاب واصدقاء حبيبين جدا. اول حاجة برفع لهم تليفون، ازيك، الحمد لله على السلامة والكلام ده، وعاملين ايه، ونتقابل على طول بقى خلال ساعة ساعتين نتقابل بره. كان عندنا قهاوي بلدي معروفة في مصر بنقعد فيها دايما كده. كنت اقضي كام يوم انا في مصر، يعني اغلبية الوقت اكون معاهم. وكان في حاجة ظريفة جدا، يعني طريفة، ان صعب عليهم يستوعبوا ان زميل ليهم اللي كان عايش معاهم راح اسرائيل. اسرائيل دولة عدو، حاجة غريبة. كنت ارجع هناك يقول لي انت شغال في الموساد مش كده؟ ونقعد نضحك على، يعني نهرج على الحاجات دي كتير، على اساس ان لسه مش مستوعبين ان يعني بالنسبة لهم اي حد في اسرائيل لا ده خلاص ده مخابرات او موساد او الحاجات دي. فكنا بنضحك كتير. انا الفترة اللي انا فاكرها بعد كده فترة جميلة جدا جدا في العلاقات بين الطائفة اليهودية الإسرائيلية في مصر وبين مؤسسات الدولة، لدرجة حتى لما كنا مثلا بنوصل مصر أحيانا، مثلا لما كنا صغيرين خالص في أول المرات، كان والدي الله يرحمه يوصي مثلا يتصل بالمباحث. حتى كنت فاكر اسم أكبر واحد مسؤول هناك اللي ساعتها كان اسمه العميد سامي البهنساوي. يرفع له تليفون يقول له ولادي جايين مثلا بعد يوم يومين، يوصي علينا في المعبر. نوصل المعبر VIP، يستقبلون احسن استقبال ونخش مفيش تفتيش ولا حاجه. وده كان بيعكس العلاقه ما بين رئيس طائفه يهوديه في مصر، ولاده بيتعلموا في اسرائيل، والجهات المؤسسات المصريه ازاي بتنظر لنا. وطبعا من اول مره جينا كان طبعا بعلمهم وبنوع من الموافقه طبعا، لان اهلي لسه كملوا يعيشوا في مصر، واولادهم جايين اسرائيل بيتعلموا. طبعا في نوع من الحساسيه، لكن عارفين بنعمل ايه هنا بالظبط وكل ده. في مصر كان زي ما قلت كان في طبعا عدد اليهود قل جدا، بكلم على يمكن 100 واحد بالكتير قوي كانوا في مصر على وقتي. الاغلبيه كبار في السن جدا. فمثلا ايام السبت والاعياد كنا نروح الكنيس الرئيسي في مصر، اللي هو الوحيد اللي فضل مفتوح، الكنيسة شعر الشمايم في شارع عدلي. بس للأسف أحيانا كتيرة وأغلبية الوقت ما كانش فيه منيان. فكنا نستنى بقى إن مثلا حد من السياح يعدي بالصدفة جاي زيارة يكمل منيان، أو كانوا مثلا يحاولوا يندوا حد من بيته يكمل منيان، أو أعضاء في الأعياد مثلا روش الشنا وكيبور كنا نطلب من أعضاء السفارة الإسرائيلية لو يقدروا يجوا. وكذا مرة بجد يعني حضروا معانا الصلاة، وحتى أجروا هناك في أوتيل جنب الكنيسة عشان ما يضطروش يسافروا في الأعياد. سمعت، أنا ما شفتش، لكن سمعت إن كان في حياة يهودية في مصر، يعني حية جدا وفيها نبض جامد جدا. مدارس يهودية، وكان في موضوع الذبح اليهودي حسب الشريعة اليهودية، الكاشير وكل ده. لكن على وقت للأسف كل ده تقريبا ما كانش موجود. أتذكر لسه يعني كان في شحيط او اتنين كده على اخر ايامهم، كان لسه بنقدر نجيب مثلا لحمه كاشير والحاجات دي. انما بعد كده كل ده اتقطع. وده كان احد الاسباب ان والدي ووالدتي حبوا ان احنا نيجي في اسرائيل. في الاول كانوا عايزين نطلع لبلد في الخارج، على اساس ان احنا معانا الجنسيه الايطاليه، فكان عايزين يسافرونا مثلا امريكا او دوله في اوروبا علشان نبتدي نتعلم شويه الاصول الدين اليهودي والحاجات دي. بعد كده بالظبط جاء موضوع السلام، فجينا اسرائيل على اساس ان هنا عندنا عيله كبيره، خلاني وخالتي وكان جدي هنا الله يرحمه. فده كان الوضع تقريبا. انما حياه يهوديه في مصر بس سمعت عنها، ما لمستهاش قوي. يعني انا كل عيشتي كانت مع مسلمين ومسيحيين، وزي ما قلت عباره عن اخوات واعز الاصدقاء بصراحه. الموضوع السياسي داخل حياتكم وانت صغير، يعني اسرائيل، الصهيونيه، شغلات زي كده؟ كان بيوصل. يعني انا في المدرسه مثلا، اولا حصص الدين في المدرسه كان في حصه الدين، كان حصه الدين للاسلام كان في نفس الفصل، المسيحيين بينتقلوا لفصل اخر. وانا كنت بيقولوا يعني اطلع انزل الحوش العب اعمل اللي انت عايزه. ده بالنسبه لحصص الدين. لكن الموضوع السياسي كان يعني مثلا في المنهج الدراسي
بيكلموا هناك على حرب اكتوبر، بيكلموا على الحروب، على فلسطين، على الحاجات دي، بس بنتعلمها وكنا جوه الحصر. بس يعني اغلبيه الوقت ما خدتش وقت كتير من الحياه الاجتماعيه بتاعتنا بيني وبين الزملاء، بيني وبين التلاميذ في المدرسه. عارفين كلهم دي مدرسه كبيره جدا جدا، مدرسه كيس الحريه في باب اللوق، فيها من صف اول ابتدائي حتى من روضه الاطفال لثالثه ثانوي، يعني في هناك مئات الطلاب. عارفين ان هنا معانا في طالب يهودي انا واخواتي، عارفين. لما انا بصراحه ما عمري ما حسيت يعني باي نوع من الحساسيه في الموضوع ده. المواضيع السياسيه اتطرحت في المنهج الدراسي، دي المناهج في مصر. طبعا المواضيع دي اتطرحت من وجهه نظر الحكومه المصريه، لكن ما كان لهاش تاثير او ما اثرتش ابدا على العلاقه ولا على علاقه الصداقه اللي هي ما بعد اوقات الدراسه. من الحاجات مثلا اللي افتكرها اني مثلا كنت ارزق اصحابي، كان في واحد مثلا، دي افتكرها كويس، واحد والده الله يرحمه توفى في حرب اكتوبر. فكنت في بيته، يعني اول حاجه طبعا هو عزمني، يعني رحت مع مجموعه اصحاب لبيته، واحنا داخلين وكده شفت صورة ابوه في الصالون مع زي الرسمي العسكري المصري. وقلت في بالي يعني موقف غريب جدا، الانسان ده فقد ابوه في حرب اكتوبر مع اسرائيل، مدخل دلوقتي ضيف في بيته يهودي، وعادي يعني حصلت. وطبعا انا الموقف كان مؤثر جدا بالنسبه لي، مش عارف ازاي اتصرف، لكن في الاخر الموقف عدى عادي، على اساس ان هو اللي عازمني في بيته، يعني هو فاهم الموقف بالظبط وانا فاهم انا رايح فين. بس دي كان في موقف كده كتير حساسه اكيد، لكن في نهايه الامر كل واحد فاهم ان احنا في نهايه المطاف يعني انسان، احنا بني ادمين وعايشين مع بعض، ولا شفت حاجه وحشه منهم ولا هم شافوا حاجه وحشه مني، فالحاجات دي عدت عادي في الاخر. اليوم يعني الجاليات اليهودية في الشرق الأوسط على وشك الانتهاء في كل البلدان العربية بما فيها مصر طبعا. ايه نفكر بالموضوع، يعني انهاء الوجود اليهودي في مصر او في العالم العربي بشكل عام؟ شو بيخليك تفكر؟ لا بالنسبه لمصر اولا في يعني والده الله يرحمه لما كان رئيس طائفه فكر في النقطه دي بالظبط، عشان كده حاجه من اخر الحاجات اللي عملها هو تجميع كل التراث اليهودي في مكان واحد. يعني هو قالها بصراحه ان هيجي يوم مش هيفضل ولا يهودي مصري موجودين هناك. طبعا الطائفه اليهوديه في مصر كان لها تراث عريق جدا وتاريخ عظيم جدا، ففكر في النقطه دي، ومن المشاريع اللي عملها وانا كنت شريك فيها يعني في جزء معين، على اساس ان جميع الكنائس اتقفلت في مصر غير الكنيسه الرئيسيه هي اللي في شارع عدلي. فجمعنا كل أسفار التوراة تقريبا، جمعناهم في مكان أو مكانين أو ثلاثة، جمعناهم للمحافظة عليهم. بعد كده كل الكتب الدينية، كتب الدراسة وكتب الصلاة برضو جمعناها في مكان، واتعمل مشروع سميناه مكتبة التراث اليهودي في مصر. المركز الأكاديمي الإسرائيلي شارك فيه طبعا، دعمنا فيه من ناحية مالية، وجمعنا كل الكتب دي عملناها فهرسه من جديد. والنهارده المكتبه دي موجوده في قاعه جنب الكنيسه في شارع عدلي، على اساس اي واحد عايز يجي يتعلم يطلع على حاجه. بس الفكره كانت هو تجميع كل الحاجات دي في مكان او مكانين. سمعت النهارده برضو مدام رئيسه الطائفه اليهوديه بتواصل المشروع ده، عملوا هناك مشاريع جميله جدا. يعني انا بسمع ما شفتش، انما سمعت وشفت مثلا ترميم كنايس في مصر بمشاركة الحكومة المصرية، دعم منها دعم مالي وميزانيات. هيئة الآثار المصرية عملوا مشاريع جامدة، طبعا جزيل الشكر لهم، دي حاجة مش بسيطة تتعمل، ولكن ده بيفهم الجميع ان يجب المحافظة على التراث اليهودي المصري. ده مشروع ابتدى في والدي الله يرحمه يوسف دانا، وانا شايف ان بيكملوه، يعني من ناحية الطائفة في مصر او المؤسسات المصرية مهتمين بجد وبيحافظوا عليه، لان ده نهايه الامر. ده اللي موجود النهارده. يعني النهارده ممكن كمان 100-200 سنه قدام لو واحد راح زار مصر ممكن يطلع، ممكن يروح كنايس، ممكن يروح المكتبه، ممكن يروح متحف ويشوف التراث اليهودي المصري اللي كان زمان. ده مهم جدا. انا كيهودي اتولد في مصر، اذا كان في طائفه اكبر في مصر بعتقد كنت هكمل عايش في مصر مدى الحياه، هتجوز هناك واشتغل هناك عادي.
لان دي البلد اللي اتولدت فيها، ليا انتماء ليها. برجع واقول عمري ما شفت حاجه وحشه من المصريين، بالعكس. فطبيعي ان انا اكمل في البلد اللي عشت فيها. السبب اللي مثلا انا شخصيا خلاني اجي اسرائيل هو موضوع ان الطائفه دي وعدد اليهود قل جدا. فهمت اني في وضع معين مش قادر اتعلم حاجه عن الدين اليهودي، مش فاهم حاجه. والدي ووالدتي ما كانوش يعرفون عبري تقريبا، يعني قليل قوي كلمات بسيطه. فهمت اني ولا هقدر اكمل تعليم، يعني اطلع على الدين اليهودي، ولا اقدر اتجوز من يهوديه. فده دفعني ان انا اجي لاسرائيل على اساس ان هنا في اكبر عدد من اليهود وهكذا. السبب الثاني اللي انا ما شعرتش بيه، بس يعني يهود تانيين في مصر قبليا عانوا منه، هو طبعا موضوع الحروب. فترات الحروب فترات اثرت سلبي جدا على اليهود في مصر، وبعتقد في كل الدول العربيه. ان هنا دخلت السياسه مع الحاجات الاجتماعيه. الربط ده واللخبطه دي اثرت على الوضع. يعني مثلا الشعب المصري لما يشوف ان الجيش المصري بيحارب اسرائيل، في حرب هنا بين مصر واسرائيل، بين عرب ويهود، طب ده بيأثر سلبي. دلوقتي مش كل واحد يعني عنده يقدر يستوعب ويفكر طب لا، عايز افصل بين اليهود اللي عايشين معايا هنا واتولدوا معايا واعرفهم، لبين اليهود اللي عايشين في اسرائيل وجزء منهم برضه جم من دول عربيه. فاللخبطه دي اثرت على الوضع في مصر، اثرت ان العلاقه ابتدت تكون مشحونه، يعني ابتدت نوع مثلا من المضايقات وهكذا. غير كده ان معروف مثلا ان عبد الناصر مثلا قبل 67 كان في موضوع المعتقلات، في الحرب ومعتقلات. 2 من خلاني كانوا في المعتقل 2-3 تقريبا. يعني جمع ساعتها كل اليهود اللي هم صغيرين في السن، الشباب، دخلهم معتقلات، اللي كانوا مصريين او غير معينين الجنسيه. الاجانب طلعوا على طول، والمصريين وغير معينين الجنسيه فضلوا في المعتقلات. طب كل الحاجات دي اثرت. واحد خرج من المعتقل هيروح فين؟ طبعا بره. هو اصلا اتطرد بعد كده من مصر. ولكن لو كان حسب رايي، لو كان في تفرقه وفهم بين فصل بين يهودي اتولد في دوله عربيه على اساس ان هو اول حاجه مصري ولكن ديانته يهوديه، الوضع يجوز كان مختلف. انما ده السبب تقريبا اللي خلى اليهود تترك مصر ودول عربيه ثانيه. موضوع الحروب كل ما دخلت فيه السياسه بيعكر الجو للاسف. العلاقات الإسرائيلية المصرية كانت مشحونة بعد كده، يعني في التسعينات وفي سنوات 2000. شو بتتمنى يعني للمستقبل إنه حيكون بين إسرائيل ومصر، أو بين يهود إسرائيل والمصريين؟ شوف أقول لك حاجة، مش بس يهود ومصريين أو يهود ودول عربية تانية. المشكلة اللي الجميع عارفها هو موضوع التعليم. طالما لسه وللأسف في بعض مناهج التعليم في مصر، في السلطة الفلسطينية، في دول عربية تانية، ما تظهرش إسرائيل بالمظهر المظبوط والملائم، هتفضل مشكلة. لأن مناهج التعليم ده الدراسة، ده اللي احنا بنعلمه لأولادنا، ده الجيل الجديد. يعني أنا دايما قلت إن النهاردة مثلا مع مصر، إسرائيلي ما يقدرش يروح مصر تقريبا، ما يقدرش ياخد فيزا، مصر ما يقدرش يجي هنا. بيجوا طبعا، عارف ان بيجوا وفي حجاج وفي كل ده، انما الاغلبيه لا، لسبب بسيط. مصر عايزه الاسرائيليين يجوا، بس مصر مش قادر النهارده تحمي اسرائيليين رايحين مصر. النهارده على ايامي بعد معاهده السلام كنت امشي في وسط البلد في الشوارع بسمع عبري، لغه عبريه، اخش اي محل اشوف اسرائيليين اكتر من المصريين بكتير. ده كان الوضع. النهارده مش ممكن تحصل. ما اعتقدش ان اسرائيلي يسمح لنفسه يمشي في شوارع القاهره ويقول انا اسرائيلي او يتعرف ان هو اسرائيلي. مصر مش عايزه اكتر تكشف او ان الشعب المصري يطلع على الديمقراطيه في اسرائيل، النظام الحكم هنا وازاي كله هنا عادي ومسموح وديمقراطيه وكده. فكله برجع واقول ان كله متعلق بموضوع مناهج التعليم. لازم الحاجات دي تتغير ونفهم ان هنا في موضوع تعايش. في هنا دولة اسمها إسرائيل، في دول حواليها دول عربية، والمفروض ولازم وده المظبوط ان يعيشوا مع بعض. فاحنا لازم نربي الجيل الجديد على حاجات تانية. المواضيع انا اقول المواضيع السياسية نسيبها للسياسيين، يعني دي مش شغلتنا احنا. سياسيين يخبطوا راسهم في بعض هيعرفوا يخلصوا الامور دي بعد كده، لان السياسة ليها مصالح للأسف غير موضوعية دايما او في اغلبية الاوقات، فدي نسيبها للسياسيين. ولكن كشعوب اثبتنا كده
يعني انا بقول لك لو النهارده بعد معاهده السلام عشرات الاف الاسرائيليين كل يوم موجودين في شوارع القاهره وبتسمع بس عبري، ده اكبر اثبات ان ممكن التعايش ولازم يكون في التعايش ده. Like a bird on a tree